السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نكملوا الشرح ديال الدرس ديالنا لا كونسوماسيون دو لا ماتيير اورغانيك اي فلو دانرجي بارتي 2. في لا فيديو اللي فاتت كنا دوينا على لا غليكوليز واللي قلنا هي لا ترانسفورماسيون دو غليكوز اون اسيد بوريفيك، واللي كيتم هاد لاسيد بوريفيك اون دو فوا ميتابوليك، لا فيرمونطاسيون ولا لا ريسبيراسيون اللي كتم على او نيفو ديال لا ميتوكوندري. غادي نشوفوا من بعد هاد لا فيرمونطاسيون اوسي، غادي نشوفوا هاد لا ريسبيراسيون، وغادي نشوفوا ايضا لو سيكل دو كريبس. aujourd'hui غادي ندويو على لا غليكوليز. دابا غادي نشوفوا كيفاش غادي يتحول لينا لو غليكوز اون اسيد بوريفيك. ها هو دا لو غليكوز دابا غادي يوصل لينا لا سيلول ديالنا وغادي يدخل اكزاكتومون دون اليالوبلازم. غادي تجينا واحد لا موليكول ATP وغادي ترانسفورما اون ADP. غادي نعطيكم من بعد ليكواسيون ديالها. هاد لا تي بي هادي غادي تديغرادا مع ال H2O. هاد لا ديغراداسيون دا تي بي كنسميوها ليدروليز دا تي بي. غادي تعطينا ADP يعني ادينوزين دي فوسفات بلس بي اي. هاد بي اي هذا هو لو فوسفات انورغانيك بلس لينيرجي. الوغ هاد الATP اللي جات وتديغرادات وعطاتنا ADP بلس بي اي بلس لينيرجي، هذاك لو فوسفات انورغانيك غادي تفيكس لينا في لو غليكوز. يعني جاتنا غير ATP وحده وداك لو بي اي هو اللي غادي تفيكس لينا. شنو كنسميو هادي؟ كنسميوها غليكوز فوسفات، عندها سي 6 بي. علاش؟ لان كاين لو غلوكوز وكاين داك بي غير واحد. ابري غادي تجينا ATP وحده اخرى وغادي حتى هي تديغرادا، يعني ATP بلس H2O كتعطينا ديغراداسيون اللي كنسميوها ليدروليز دا تي بي، وغادي تعطينا ADP بلس بي اي بلس لينيرجي. هنايا هذاك بي اي حتى هي غادي تفيكس لينا في داك لو 6H12O6 يعني لو غليكوز، وغادي تعطينا فريكتوز دي فوسفات بي سي 6 بي. احنا غادي نشوفوا واحد لو شيما اكسبليكاتيف اللي غادي يبين لينا مزيان هاد العمليه ديال ليدروليز وديال هاد الترانسفورماسيون. بغيت نوريكم بعدا هذه ليكواسيون. عندنا ATP بلس H2O كتكون واحد لا ديغراداسيون اللي كنسميوها هيدروليز دا تي بي، واللي كتعطينا ADP بلس بي اي بلس انرجي. جو سوي ديزولي. الوغ ها هو دا البي اي اللي قلت لكم يعني فوسفات انورغانيك. هي دي سي 6 H12O6. يعني ها هو هاد لو غليكوز هذا غادي يمشي لينا اليالوبلازم. هو درت لكم واحد السهم يالوبلازم. غادي تجينا واحد لا موليكول ATP اللي غادي تحول ADP بلس بي اي بلس انرجي، وهاد الاول هذا كنسميوه غلوكوز فوسفات. والثانيه غادي تجينا موليكول وحده اخرى ديال ATP وغادي تعطينا ADP بلس بي اي بلس انرجي، وحتى داك بي اي غادي تفيكس لينا في الغليكوز. اذا غادي تجينا سي 6 عندنا بي سي 6 بي. ها هو داك كنسميوها فريكتوز دي فوسفات. فريكتوز دي فوسفات. ابري ما غادي تكون لينا هاد لا فريكتوز دي فوسفات. علاش قلنا دي فوسفات؟ لان عندها دو فوسفات. ابري ما غادي تكون غادي يدخل لينا واحد لونزيم اللي هما سو دي بروتيين، غادي تدخل لينا وغادي يكوبي لينا هاد لا فريكتوز دي فوسفات اون دو. ها هي لا بروميير وهذه لا دوزيام. وكملاحظه لي رياكسيون اللي كيوقعوا لينا هنايا راه نفسهم اللي كيوقعوا لينا هنايا. الوغ ملي غادي يجينا هاد لا دومي فريكتوز دي فوسفات غادي تشوفوا غادي تدخل لينا واحد لا موليكول NAD+. ها هي وغادي تفقد لينا دو زيدروجين، وهاد العمليه هذه كنسميوها ديزيدروجيناسيون لانها فقدات دي اش بلس ديزيدروجين، وغادي ترجع لينا NADH بلس. وغادي يجي لينا واحد لو بي اي يعني واحد لو فوسفات انورغانيك اللي كان ليبر في اليالوبلازم، حيت اليالوبلازم راه غيش اون بي اي، وغادي يلصق لينا على هاد لا فريكتوز هادي. وغادي ترجع لينا هكا عندها دو فوسفات وعندها سي 3.
وغادي تجي لينا واحد الA D P. ها هي غادي تجي لينا واحد الA D P وغادي تاخد واحد لو فوسفات من هنايا كما كتشوفوا. غادي تاخد واحد لو فوسفات من هنا وغادي ترجع لينا ATP يعني ادينوزين تريفوسفات. خدات هاد لو فوسفات اللي كاين هنايا خداتو ورجعت ATP. نفس الحاجه هنايا غادي تجينا واحد لا موليكول ثانيه ADP وغادي تاخد واحد لو فوسفات من هنايا وغادي ترجع لينا ATP باش في الاخر غادي تبقى لينا غير 3 موليكول ديال الكربون. غادي يبقى لنا C3 اللي كنسميوه لاسيد بوريفيك وهي دي لا فورمول ديالو CH3CO. ونفس الحاجه كتوقع لينا هنايا. هانتوما كتشوفوا غادي تجينا واحد لا موليكول NAD+ وغادي تفقد لينا 2 هيدروجين وغادي ترجع لينا NADH+. غادي ترجع ترجع لينا هاد لا فريكتوز هادي لان هنايا نسيتها. واحد لو بي اللي غادي ترجع لينا هنايا اللي كانت ليبر في اليالوبلازم وغادي ترجع لينا هاد لا فريكتوز هادي عندها دو فوسفات. غادي تجينا واحد الA D P وغادي تاخد واحد لو فوسفات من هنايا وغادي ترجع ATP. كذلك غادي تجينا واحد لا موليكول ADP من هنا وغادي تاخد لو فوسفات وغادي ترجع ATP باش في الاخر غادي يبقاو لنا غير لي موليكول ديال الكربون C3 3 موليكول وغادي اللي هي لاسيد بوريفيك CH3CO. الوغ وهذه كانت هي لا غليكوليز. كتكون كتبدا من الاول من لونطري ديال لو غليكوز لا سيلول اكزاكتومون دون اليالوبلازم وكتسالينا بلا ترانسفورماسيون اون اسيد بوريفيك. دابا غادي ندوزو البيلون انرجيتيك يعني الحصيله ديال الطاقه اللي عندنا وهذه اكثر حاجه كتطلب في التمارين. شنو هو لو بيلون انرجيتيك؟ غادي نشوفوا يعني شنو استهلكنا وشنو في الاخر عطانا. خدينا في الاول واحد لا موليكول دا تي بي اللي رجعت لينا ADP بلس بي بلس انرجي وخدينا وحده اخرى ATP اللي رجعت لينا ADP بلس بي بلس انرجي. دونك اون كونسومي دو موليكول ديال ATP كما شفتوا في لو شيما راه عندنا ATP من جهه و ATP من جهه اخرى يعني عندنا دو ATP. وكما كتشوفوا هنايا في الاخر عندنا ATP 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 ATP. Donc on a 4 molécules d'ATP. عندنا la formation de 4 molécules d'ATP لان في الاول خدينا جوج on a consommé 2 وفي الاخر تكون 4. هذه هي الحصيله ديال الطاقه. احنا غادي نديروها في لو شيما التالي. Alors au début on a consommé 2 ATP 2 molécules d'ATP يعني اننا نقصنا يعني استهلكنا 2 ATP هنايا موان ATP. À la fin on a la formation de 4 molécules d'ATP يعني بقات 4 molécules d'ATP. Le total on a 2 ATP نقصنا 4 ATP من 2 ATP. ودابا غادي نشوفو كاملين la réaction globale de la glycolyse. هي دي لا رياكسيون جلوبال دو لا غليكوليز يعني ليكواسيون اللي عندنا. هذه كتحفظ عن ظهر قلب لانها ضروري كتطلب في التمارين. عندنا لو 6 C6H12O6 يعني لو غليكوز بلس 2 NAD+ بلس 2 ATP بلس 2 PI كتعطينا 2 CH3COCOH يعني هذا لاسيد بوريفيك بلس 2 NADHH بلس 2 ATP. في الاول كنديروا لي رياكتيف وفي الاخر كنديروا وفي التالي كنديروا لي برودوي. الوغ اون كونسومي لو 6 C6H12O6 بلس 2 NAD+ يعني اون كونسومي راه الا شفتوا في داك لو شيما خدينا 2 موليكول ديال NAD+ و 2 ATP و 2 PI. وفي الاخر عطاتنا هاد لاسيد بوريفيك وعطاتنا داك لو NADHH+ بلس 2 ATP. ودابا غادي نشوفو فين كيمشي لينا هذاك لاسيد بوريفيك.
قلنا في لا فيديو اللي فاتت لا بارتي 1 ان لاسيد بوريفيك عنده دو فوا ميتابوليك، يا اما لا فيرمونتاسيون ولا لا ريسبيراسيون. لا فيرمونتاسيون كيكون كيبقى غير في اليالوبلازم، مي لا ريسبيراسيون كيمشي لنا لواحد اون بتيت اورغانيك اللي كتسمى لا ميتوكوندري، هي اللي غادي ندويو عليها دابا. غادي نشوفوا شنو هما لي كونستيتيون ديال هاد لا ميتوكوندري. كيما كتشوفوا عندنا لا ماتريس هي ديك لا بارتي الداخلانيه، عندنا لا كريت يعني داك الراس كيما كتشوفوا، عندنا لا ممبران انترن و ممبران اكسترن. هذا واحد لو شيما اللي غادي نخدموا به. la membrane externe, on a l'espace intermédiaire, intermembranaire, on a la crête, la matrice, la membrane interne. Alors, هاد l'acide purifique غادي يمشينا نيشان لا ماتريس، يعني الداخل ديال هاد لا ميتوكوندري غادي يمشينا لا ماتريس. الا كان عندنا ميليو ايروبي، يعني الا كان عندنا ميليو ايروبي كما قلنا في لا بارتي 1 غادي يمشي لينا هاد لاسيد بوريفيك اون بتيت اورغانيك اللي كتسمى لا ميتوكوندري، وغادي يدخل لينا غادي يدخل لا ماتريس. كما كتشوفوا لا ماتريس هي هذيك لا بارتي الداخلانيه، وغادي يدير مجموعه ديال التحولات، وغادي نشوفوا ايضا شنو هما هاد التحولات، وغادي ايضا غادي نشوفوا في لا فيديو اللي جايه ان شاء الله شنو هو لو سيكل دو كريبس كيفاش كيكون